السلام عليكم متابعينا ومتابعات قناة ازهر فلوق. اليوم جينا للسوق المؤقت ونشوفوا الاجواء ديالو كيفاش دايرة من الداخل، ونشوفوا السوق واش عجب الناس ولا ما عجبهمش. يلا معنا متابعينا ومتابعات قناة ازهر. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة بخير الله. اختي، صحيح؟ الحمد لله. شحال كتساوي كيكة؟ درهم. درهم. هذا الصفوف؟ اه. شحال الصفوف؟ 500 الرابع. 500. الرابع. الرابع درهم الكيلو. 400. 100 درهم. 100 درهم الكيلو. الكيلو. 100 درهم الكيلو. بالنسبة للرغايف؟ رغيف 5 دراهم. 5، 4 دراهم. اه. 4 دراهم. 2 دراهم. 2 دراهم ديال بغرير. الغريب. مسمن هذا. كما كتشاهدوا معنا هاد البنيته تبارك الله راه باقا صغيرة اللي كتبيع هاد البغرير، كتبيع كيكة. كنتمناو المتابعين ديالنا يجيو يتقداو من عندها، راه كتواجد في الباب ديال السوق المؤقت. وبالنسبة للشاب ديالنا تا هو داير بريوات هنايا. السلام عليكم. هنايا عندهم معاكم ديالكم. كي داير اخويا؟ بخير. الله دز معايا بعد. مرحبا اخويا، الله يلام. شنو عندك؟ شنو كتقدم في بريوات؟ بريوات كم ولا محشوين بالحوت. هذه كاينين. باش مصاوب؟ هذه بالرز معسل. وهذه؟ هذه بالحوت اخويا. هذه بالحوت. شنو Le poisson. الحوت اللي فيه؟ Thon. Thon. Thon، كاين الكالامار. كاين كلام. كاينين اللعيبات اخرين. شحال الثمن ديالها؟ الرخاء الله، 5 دراهم، 4 دراهم، على حساب على حسب الجهد ديال الناس. المهم دابا اللي كتبدا الاثمنه ديالها من 4 دراهم، 5 هي دراهم. 5. اللهم بارك، الله يسهل عليك خويا. كي جاكم بعد السوق؟ لا بخير، زويون. الحمد لله، الله الا زوين. زويون. كي كاين شي اقبال فيه؟ كاين؟ كاين شوية الرواج، البارحة كان اقبال شويه، دابا راه الحمد باقي. الحمد لله، الحمد لله ونشكره كما قال. الله يسر لكم الامور ان شاء الله. المهم بالنسبة للناس اللي بغاو ياخذوا بريواش ديال الحوت او ديال شنو قلتي ديال الاخرين؟ ال patron ديالي. Patron، تحياتي للناس ال patron. الله يحفظك. كي داير؟ الصحة مزيان؟ الله يحفظك. رمضان مبارك بعدا، الله يسهل عليكم. بالنسبة للبريوات كيتواجدوا في الدخلة ديال السوق، راه ب 4 دراهم، 5 دراهم، ثمن جد مناسب. ومرحبا بكم. عند من؟ عند ورقة سميتها؟ عند الفاسي، عند الفاسي. مرحبا بكم، تحياتي لك خويا غزال، الله يحفظك. ونجيو نشوفوا مول الخبز السي حمزة هو غادي معنا. تحياتي لخويا حمزه، الله يحفظك، الله يسهل عليك. نجيو عند مول الخبز نشوفوا الاجواء كيفاش دايرة عنده. تحياتي لمول الخبز. شوف كيكة كيحسبها ب 20 درهم الطرف كامل، ياك؟ ب 20 درهم هذا كامل، كامل ب 20 درهم. الخبز بالانواع، القمح، ياك؟ كل شيء موجود. اللهم لك الحمد. كي دايرة الاجواء عندكم بعدا؟ كاين شي اقبال؟ كان الاقبال الحمد لله موجود، الحمد كي لله. داير السوق بعدا؟ مزيان؟ السوق مزيان. واش démarra مزيان؟ Démarra مزيان، بخير. الحمد لله. كاين شي فرق ما بين الاخر وبين هذا؟ ماشي بزاف. شنو كاين الفرق؟ وهذا علاش هذا؟ هذا لا، هذا واخا كبروه ما لا علاش؟ الله يعمر، هذا راه كيبان لي انا مزيان، انا كاين الرواج شوية. كاين الرواج ولكن ماشي بحال كان هذاك النهار شي قديم وكان الناس فيه سخيين، فهمتي؟ يعني فاهمين، الله يعمر هذا. دابا شوية مع انا داوود. دابا يلاه شوية بنادم باقي مزير، يلاه حط واحد شوية. شوف. واحد شوية عاود يولد. كرفوا على الناس من الاخر. يا. دابا بحال دابا هذا مول الخبز خاص تقلب عليه مسافة عاد باش تجي تلقاه. فهمتي؟ المهم الله يفرج هذا رمضان اللهم يكون لك خير ان الحمد. شاء اللهم الله. لك الحمد، الله يسهل عليك انت يا الله ما امين. شكرا لك، الله يحفظك. المهم هذا هو مول الخبز، نجيو عنده مول الخبز ديالنا. الاسم ديالك خويا؟ احمد. احمد، خويا احمد، مرحبا اخويا، الله يحفظك ديالك خويا. هنايا. الله يسهل عليك. كي داير؟ شنو بغيتي توصل للمشاهدين؟ رمضان مبارك سعيد على جميع المسلمين والمسلمات. عليكم الصحة والسلامه. كيفاش جاتكم بعد الاجواء في السوق؟ اجواء زوينة سبحان الله، ولا زينة والداخله احسن مدينة كيدوز فيها رمضان. تحياتي لكم. ورمضان مبارك على الجميع، الله يسهل على مول الخبز. اللهم امين. اخويا محمد، تحياتي لك. شنو هما الانواع اللي كتقدم ديال الخبز؟ كاين شحال، كاين الشعير هو d'origine، كاين القمح، كاين الشعير الصغير، كاين خبز الدار، كاين المحراش، كاين الاثمنه ملي كاين كتبدا الدرهم. اخويا؟ كاين ديال درهم. من درهم حتى لاش؟ حتى درهم ونص، 3 دراهم ديال الزرع الصغير، درهم ونص. من درهم حتى 3 دراهم. الزرع كشي ديال الزرع. الحمد لله. الله. ياك بعد الاجواء عندكم زوينة؟ بخير الحمد لله. داير السوق مزيان؟ مزيان. الله يسهل تحية. عليكم. برك عواشركم. الله يبارك فيك اخويا رزي، الله يحفظك. عمو خوتي عندي ديال المبيعه الله الكبار القرى. كي داير اخويا؟ كيفك داكشي مزيان؟ شفتي اسامة معروف هنا في السوق كيبيع السمك، اللهم بارك، عندهم الجودة، حانوت فيه جميع انواع السمك بجوده، ياك والطراوه. اخويا اسامة، السلام عليكم خويا اسامة. سلام خويا، بخير الله يحفظك، الله يبارك فيك. شنو الحوت اللي كاين اليوم متوفر؟ كاين السردين، كاين ديال العيون غالي شوية داير 20 درهم، كاين الراية داير 20 درهم، كاين ال corvine، كاين ال bonite داير 20 درهم، كاين ال sépia، كاين les huîtres 5 دراهم، كاين شامة داير 150 درهم، شامة غليظة داير 2 كيلو 3 بالنسبة كيلو. للاثمنه ديال هاد رمضان طالعين شوية ولا؟ اثمنه الاثمنه طالعه هاد العام طالعة. طايرة شوية. حيت دابا الحوت قليل كما قلت لك، دابا الناس مبحره على ازايز وكذا. دابا باركوات ديال السترات اللي يلاه مبحرين، يلاه دابا غيدخلوا، دخلوا البارح السردين، البارحة كان في البيعة ب 7 دراهم ديال الداخلة. ولكن كاين اللي باعوا، كاين شي وحدين اللي احتكروا السوق باعوا ب 20 300، حشومه، كان خصهم يبيعوا ب 7 دراهم. ما دارش ديال الداخلة هنا. عرفت أنا هنا دايرة ديال العيون. داير 20 درهم باش ما نكذبش عليك، داير 20 درهم ديال العيون، معروف هادشي اللي كاين. بالنسبة للسوق كيفاش داير السوق؟ واش السوق مزيان؟ السوق الحمد لله، راه الناس كلشي بايع وشاري الحمد لله، والناس كاع فرحانة والحمد لله، هادشي اللي بغينا حتى حنايا. زويون، الاقبال كاين؟ كاين الاقبال خويا. واش كاين شي فرق ما بين السوق الاخر وهذا السوق؟ كاين فرق شوية، واخا ذاك ال marché زوين شوية ولكن حتى هذا زوين. تا هو لقاو الناس بعدا مفوه شوية. فوش شوية، والناس من هنا لقدام غيعرفوه. ان شاء الله. وان شاء الله راه اللي جا عندنا هنا المحل راه نصاوبوا معاه، كنطالبوا الناس ديال الداخل ما بقاش يقولوا لنا حنا كنبيعوا الحوت غالي، الحوت راه غالي بلاصة ماشي حنا اللي مغلينه. الناس كيقولوا الحوت راه غالي، هبطوا لل marché يشريوه بوراقي وشوفوا شحال باش كيدوز. وهنا راه كنبيعوا حتى حنا على 10 دراهم، على 5 دراهم، على 20 درهم حوت مليح. وعاد انت كتجيبو تبقى سامع oui عليه راه. واقف دير ليه la glace كنجيبوا باش ما بوراقي يخسرش. وكتخلص taxe و la glace والخدامه، كاين ست خدامه. يقدر يشيط لك عاوتاني، خصك تمشي تجيب la glace. ويقدر يشيط يتلاح، كاين يتلاح بعض المرات كيتلاح كاع. vrai، الا كان. وهادشي اللي كاين اخويا. تحياتي لك خويا اسامة ومرحبا، رمضان الله يسهلك. كما سمعتوا معنا الاخ اسامة، وهذا هو الحانوت ديال اسامة. بالنسبة لها انتم راه متوفر عنده السمك، اللهم بارك. المهم هذه شامة، هانتوما راه موجود الخير تبارك الله، بوزروق، سميتو فاغرو، تشوف تشو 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 كاين، والراس كاس تا هو موجود، corvine. ومرحبا بكم عند poisson frais de mer chez عمر. سي عمر الغزال، كي داير اخويا؟ صحيحه مزيان؟ كاين شي جوده وكاين شي طرا وكاين شي ثمن اخويا. الجودة هي اللي كاينه. اللهم بارك، الثمن كاين. ثمن مناسب مزيان. بالنسبة للسوق كاين شي اقبال؟ الحمد لله تساوي كلشي مزيان. اللهم بارك، رمضان مبارك علينا، الله يسهلك. كاين شي قطعه ولا ما كايناش؟ الو، الله يسهل عليك، الله يحفظك. نمشيو نجيو عند موالين الخضراء نشوفوا. تحياتي لك والسلام عليكم. عليكم السلام. بخير؟ بخير بخير اخويا، الله يحفظك. كي جاك السوق؟ خير السوق بخير وعلى خير، كلشي كاين شي كاين. ثمن، كاين شي اخويا الثمن مناسب. اللهم بارك. الله يهديك، شي عايش مع شي. اللهم بارك. الله يحفظك. الله يسهل عليك خويا. آمين. صباح دوز معايا بعدا. اي دوز. الله يحفظك، شكرا. الله يحفظكم. تحياتي. وعواشر الله مباركة. يبارك فيك خويا. تحية الاسفي. انا جاي. تحية الاسفي، الله يحفظك. بعدا السلام عليكم، وكي دايرة العمام؟ وهانيه، كاين شي لحومات، كاين شي رخاء؟ موجود خير. موجود شحال خير. واصل اللحم الغنمي؟ الغنمي 120. البقري؟ الغنمي البقري 100. 100، اللهم بارك. كاين شي اقبال اليوم؟ شوية لا جا. ثاني اليوم في رمضان. لا جا البركة. كي داير السوق؟ عجبكم السوق بعدا مزيان؟ الحمد لله. اللهم لك الحمد. الله يبارك. يسهل عليك، شكرا لك. الله يبارك. تحياتي. شوف نكملوا، ها هو، الله يحفظك. الله يحفظك أخويا. لا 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 لا، احسن. لا لا. يشوفوك. لا لا، غندعيكم على هادشي اللي كديروا. علاش؟ شنو كتصوروا في المحل؟ كاين مولاي. هو مولاي. خو فوتوكوبي ديالو، فوتوكوبي ديالك. هانيه بعدا، صحيح، رمضان مبارك. كيفاش دايرة الاجواء عندكم في السوق؟ هو بحال اي ولاد مزيان الحمد لله. هذا السوق زوين بعدا. بخير الحمد لله، اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد، الله يسر لكم الامور. موجود طلب، موجود كلشي موجود. ان شاء الله يسر داكشي اللي بغينا، الله يسر الامور، الله يحفظك، شكرا لك. نمشيو لعند موالين الشباكيه والصفوف، نشوفوا الاجواء كيفاش دايرة عندهم حتى هما. خليكم معنا متابعين متابعة قناة أزهر فلوغ. هذه هي الأجواء من السوق المؤقت اللي كيتواجد في مدينة الداخلة، اللهم بارك. كيبان لنا السوق غادي عامر. الجو مزيان، الناس فرحانة. نشوفوا مول الشباكيه، وهذا مول الشباكيه. ندخلوا نشوفوا مول الشباكيه. والسلام عليكم، وكي دايرين؟ وبخير، صحة مزيان. كاين شي شباكيه؟ خير موجود. اثمنه مناسبة ياك؟ بالنسبة للناس اللي بغا الشباكيه في السوق المؤقت يجي عند الاسم عطف الله الملقب بالخريبكي. عطف الله الملقب بالخريبكي، راه عنده الجودة. والله انا خديت ديك النهار من عنده. لا خلينا. ايوا خديت من عنده الشباكيه، تبارك الله الجودة والطراوه. ما نتاكروش على داك الشيء. اللهم لك. شي كلمة تبغي تقولها للمشاهدين؟ يا سيدي كنشكر المشاهدين. مرحبا بكم، جيو ديو الشباكيه خوتي، مرحبا بكم، مرحبا. احسن qualité في الداخلة كاملة. شكرا. والله الا مرحبا. لا جربناها. مرحبا. اللهم لك الحمد. الله تبارك الله. يحفظك، الله يكبر السيد الله يعمرك. الله يحفظكم، الله يحفظكم، مرحبا بكم. الناس مدينة الداخلة. الناس ديال الداخلة مرحبا بكم، مرحبا مرحبا ما لياش الحد، والف مرحبا، رمضان مبارك. بالنسبة للاثمنه باش نوصلوا الاثمنه ديالنا الشباكيه بشحال؟ 50 درهم، كاين 80 درهم. الجودة ب 80 وحتى العادية عندنا مليحة ب 50 درهم. الناس كيبيعوها بالثمن طالع، ما كتكونش بحال هذا الشيء. المهم هادشي اللي عندنا، المهم شباكي ناضيه. هادشي اللي كيفاش داير؟ السوق ممتاز، ما عندناش السلعة، ما كايناش. الحمد لله. سيفاندي. السوق مزيان بعدا، مروج. لا الاقبال كاين. الاقبال كاين والخير موجود الحمد لله. وحنا خدامين كافحين بيدينا باش اللي جا ما نرجعوش بلاش. الله يسهل عليك. مرحبا بكم ورمضان مبارك، الله يحفظكم العماسي، مرحبا بكم. شكرا لك. كما سمعتوا معنا من عندنا الشباكيه في السوق المؤقت، قال لك السوق زوين، الاقبال موجود، الشباكيه كاينه باثمنه متنوعة، كاينه ابتداء من 50 درهم، 80 درهم، وكل وجيبه، واللي ما عندوش الشوارع غيجي غياكل. ومرحبا بكم وتحياتي لكم. اللي ما عندوش والله يجي عندي تنعطيه الحلوة فابور انت، ورمضان كامل ماشي نهار واحد، اللي ما عندوش يجي عندي. الله يسهل عليك. كما سمعتوا معنا الناس ديال مدينة الداخلة، راه الكرم والجود، ومرحبا بكم في السوق المؤقت، راه الاجواء جد جميلة في هذا السوق. وتحياتي لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، ومرحبا بكم.